انا شوي صبري لي، انا وين ما يريدها علي. اي والله. ابن البايده ابن البارده. إيه، قلت لك. أوي. يما راسي يماي، عافية راس، اشرب لك 3 حبوب وما تطيب. يما طابوقة ما هو راس طابوقة. ايبا يما راسي ويعني قوم جدي، ولج يما شد الغريبة ما مضى بي يما. ايبا يما شد العافية بي يما، يما حتى ما عندي حبايبة تنفع علي يما، ما عندي حبايبة ماكو، طارت. حميد هذا انا منين اياني منين لف علي؟ خوش زلمة، يتريق ويتيوع، يتغدى ويتيوع، لا ويصير الليل اختي زوده يوعان. هل اكو اكل وتاكله كافة ان شاء الله، اطبخ لك من الصبح لليل راسي والرام. اوي عويد ويويد، اوي عويد الفقور، الفقور هم يدورون اكل وياه، يطبخ طبخي يما يما. الله بالخير خالي، الله بالخير خالي، الله بالخير خالي. ربي الله بالخير خالي. شنو ذنب ذنبته؟ فوق راسي ويعني. ايه. واشوف وين اللي ترخم معتي يماي. شنو باب دروازه، لابد هالباب هذا تصدق. ايش عندي رايح ياي رايح ياي رايح يما راسي. سولف سولف. لا انت سولفي، انت سولفي. يا والله انت ام السوالف، سولفي. نوب انا ام السوالف. اي سولفي سولفي سولفي. امرني لله خلا راح اسولف. شلعت قلبي. سولفي. والله زوجة ما سمعتي الحشيم والصريخ؟ شو اسمع؟ انقلبت قلب توه. سقط خاله ما سمعتي؟ شو اسمع خالي، شو اسمع؟ غير ادري اطلع اشوفه شو انا بيتي. رايح جاي عليه، الخطار يقعد والخطار يقوم، ولو هو الضيف عزيز بس شو اسوي؟ ارد اطلع اشوف الوادي، ارد اعاين، ارد ابدي، ارد استكين. ايش عندي خاله، ايش عندي؟ تعاي خل اقول لك. يما شو تقول لي؟ راسي راسي. نمير نمير ويانا نهاي. على من نهاي؟ يا على من؟ علي تا غير عليك. هي نهاي هو وامه خال لعبوا ويا وطيحوا الباب علينا. شو ما سمعت الحشيم خالي؟ ما سمعت الحشيم توه وهددونا. اي ونهوا نهوا نهوا نهوا. على يا سالفة؟ ها؟ على يا سالفة؟ سولفي لها. على يا سالفة؟ ايه. خاله غير سمعوا خالص جايب لك خطاب. ايه. ايه. على الخطاب نهوا. ونهوا. نهاية. أنا شوي صبري لي، أنا وين ما يريدها علي. اي والله. ابن البايده ابن البارده. إيه، قلت لك. ينهى علي أنا. صدق كذب؟ شنو انا مودي عليهم؟ وعديتهم بكلمه، قلت لهم تفضلوا فارشيلكم السياييد، شنو خل علي من ينهى؟ ينهى عليك، تعال يمن، وانا ميته ميته ما تدرين هسه بيه. انت ميته؟ اي انا ميته. لا ينهى ولا يحط روحه بالوسطى ويسوي له لعبه نمير إي، عافية، وامه. عافية، أنا أدري انا بيك. ترى راد خلاص انا مو قلت لك ليش تسوي لك سوالف وتجيب لي؟ شنو هو؟ كان مو قلت لك نمير لا يبين علي ولا اريده خطاب ولا اريده ولا ابي كفاية. اي صح. انا ما قلت له شيء خالي. يا انا ما قلت له شيء، بس حتى هو هم يانا صايحهم ونايحهم إي. ويرقعون بالباب طبها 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 طبها. منهن منهن من وايد وايد إيه. خاله وايد عيب. ينهون علي. إيه. آه. هذول شايفين ارواحهم. قلت له انا بنت اختي وانا جايب لها الخطاب وبالكيف. اي آه. شلون؟ هاي. المير ينهى علي. اي والله نهى. وام البارده هسه انا صرت عزيزه عندها. يا باردة. جا وين راح القطع؟ وين راح المقاطف؟ وين راح الحج؟ شوف قسيمه. ها خالة لا تقولين خسيمه، خاله خاله يا. اي شوف قسيمه. يا. خل اقول لك ما دام صار الحكي هيك اي. ونمير ينهى علي. اي. انا هم اريد اسويها بيهم حتى يعرف حده. هلا بنت اختي. هذا الخطاب الجايك إيه. ومحاكيك علي. إيه. صدق انا ما بدي اعوف اخوتي وعزازي عندي وباريد اعطيهم بيد النسوان، بس غابله بي. غير إيه. هذا سولفت بي وقلت خوش ولد ومن الزينين. إيه والله شنو من ولد. خلاص. انا راضية ورد اشوف نمير شو يسوي هو وامه. هلا بنت شو يسوي بالله؟ هلا. عافية. اي عافية عليك. بنت انا أختي. بنت اختك. إيه. انا والنعم. وخلي البارده تمشي كلمتها. والنعم. اي والله يا زوجة، هي أخذين شلون وطبين. تصيرين مرة زينة وتجين وترضين بهذه الخطابانة اللي جايبتلك وتحطين حد او يعد على قلبها كو. خلص خلص ما عليك. اي عافية عافية. شا شا. ما يلا يلا عليك. مشينا باهي مشينا. ها. قوم علي وياك. يلا يلا قوم. روح روح روح. روح بالخطاب وتعال. شوف شوف شوف. إي. شا ما تمشي. خابره وقل له زوجة راضية. اي انا هنا قاعدة، وين امشي؟ ها ما تمشي؟ شلون وين تمشي؟ ها خالة. كان لابد ما وراك غدا ببيتك تطبخين. يا خالتينا بالطلايب والسوالف والعريك، بعد يا غدا ايش عندك غدا اليوم خالة؟ يما. انا خالص اليوم هنا وياكم. وليش تقومي؟ لا تتندم، تقومي والله، قومي لا تتندم، قومي. يلا احنا هالماشي. قومي. اي راسي. هلا بيكم. قومي امشي. هلا هلا. امشي. هلا بيكم، هلا. راسي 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 ويعني.